السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم البنات، كي راكم خوتي خواتاتي؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، يلقاكم فيديو هذا باحسن حال يا ربي. كي راكم العميرات، كي راكم الزينات، حبيبات قلبي؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وعافيه يا رب العالمين. كي راكم مع الوليدات؟ ان شاء الله يا ربي راهم على بالي يجوزوا في الامتحانات نتاع المتوسط. ربي ان شاء الله ينجحهم، وربي ان شاء الله يكون معاهم، وربي ان شاء الله يوفقهم، وان شاء الله ربي يعني كما نقولوا شي يكون معاهم في وقت الاجابة ان شاء الله يا ربي. احنا بالدعوات وهما ان شاء الله كما يقولوهاش مستجابات. قولوا امين يا رب العالمين. وان شاء الله العقوبة لوليداتنا ثاني في البكالوريا، ربي يحفظهم ان شاء الله، وربي يكون معاهم، وربي ينجحهم، ونشوفهم في اعلى المراتب يا ربي، ونشوفهم يحققوا لنا الحلم نتاعنا اللي رانا متمنينيه يا البنات. نتمناو يعني وليداتنا يحققوا لنا الحلم نتاعنا وان شاء الله ونشوفوهم في اعلى المراتب يا ربي. قولوا امين يا رب العالمين. هنا الوليدات خممت فيهم تانيك، كنت حبيبات قلبي هادو اللي يحبوا الوليدات تانيك نديروا لهم واحد الفطائر مع وليداتنا كما كتقولوا راهم في وقت الامتحانات. راح خمت فيكم اختكم وداد الجيجليه الجزائرية، ندير لكم واحد يعني الفطائر يحبوهم بزاف بزاف يا البنات. كي يجوا في وقت يعني الغدا ديروهم لهم يجوا بنان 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 ما شاء الله. ما نطولش عليكم البنات، ما نطولش عليكم الزينات، وان شاء الله بالتوفيق لوليداتنا والنجاح ان شاء الله. ربي يفرحهم ويفرحونا، قولوا امين. بسم الله على بركة الله. هذا بالنسبة نبداو بسم الله. الكاس الاول راح نديرو حبيبه قلبي 3 كيسان تاع الفرينة بهذا الكاس، الكاس الثاني، وهذا البنات الكاس الثالث. هنا راح نضيف ملعقة صغيرة نتاع السكر، ونزيدو لها ملعقة صغيرة نتاع الملح، ونزيدو نضيفو لها ملعقة صغيرة نتاع خميره الخبز، ونزيدو لهم ربع كاس نتاع السكر، ونلمو بالماء الدافي. هذا ما كان يا البنات يجيو ما شاء الله. هي النجاح نتاعهم البنات قد ما تخليهم يعني يزيدوا يرتاحوا في الصلاح، قد ما تخليهم يرتاحوا في الصلاح. ونلمو بالماء الدافئ. وهذه هنا البنات شوفوا العجينة تاعنا، ما نلبسوهاش بزاف، juste كيما راكم تشوفوا تجينا خفيفة وهشيشه. شوفوا من اول استعمال، شوفوا البنات تجي ما شاء الله. هنا نخليوها ترتاح ونروحوا للوصفه الطبيعية نتاعنا. كل ما قلت لكم كل ما ترتاح في الصلاح عادي يجيكم واحد الخبيزات ما شاء الله محشيين. والحشو نتاعهم يا البنات اقتصادي. اللي كنت درت دوغ ندير نقوله لكم مع الوصفة الطبيعية bien sûr، ما نخبيش عليكم حتى شي البنات. ونروحوا حبيبات قلبي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، وصفه يا خياتي قنبلة. راهو كيما قلت لكم راهو الصيف، راهو c'est bon بداونا يعني وقت البحر، يعني بدا كلش. واحد الوصفة ما شاء الله، يعني تلحي تجاعيد، تلحي يعني للتبييض، تلحي يعني واش نقول لكم الحب، يعني ما شاء الله قنبلة في التبييض. هذه تاني يا البنات من اول استعمال، من الدقيقة الاولى نتحداك اختي ديريها واحد يعني كما نقولوها واحد الكريمة ما شاء الله، ديريها وخرجي للشميسه الى ضرباتك ديك الساعة وردي عليا بالخبر ما شاء الله. يعني واحد الوصفة ولا اروع. هنا واش البنات عندي نحكموا واحد الخيارة، الخيارة هذا غني عن التعريف كما قلت لكم، واحد الفوائد واحد الفيتامين ما شاء الله فيه. هنا نجيب قد ما يعني نخدم يعني قد ما نسحق، نجي نبشر الحبة نص حبه نتاع الخيار نتاعي. وهذا البنات اللي انا نستحفظوا عليه على الاقل 4 ايام على الاقل، c'est justement على بها رايحة ندير معاكم نص فيها البنات، باش كي نديرها انا ولا تستعملوها نتوما على الاقل تقعد لكم 4 ايام 4 jours ديك الساعة في الثلاجة وخدمي بها. ومن بعد ديك الساعة يعني كما يقولوهاش يعني طيشيها ولا راكي راح تستعمليها اللي تحب يعني التبييض، يعني تقعد يعني وتخرج وتدخل وتخرج وتدخل يعني في البرة ديرها رايحة تستعمل الوصفة بكثرة ورايحه ما حشي لها تماما. هذه انا بالنسبة اللي ما راهمش يخرجوا قلت لكم على الاقل 3 ايام تقعد لكم، واللي راح تخرج في حالتنا ما راحش تقعد لها. انا هنا على الاقل درت نصف خياره باش تجيني واحد 3 jours. هذا ما كان. نجيبو كاسرونه، شوفوا الماء هذاك، شوفوا حبيباتي هذا هو يعني المكون السحري اللي راح يعطينا واحد النتيجة ما شاء الله، واحد الترطيب. واحد، يعني كيما الكريمات اللي كنت درتهم لكم من قبل اللي جابوا نتيجة ما شاء الله. هادو كاع الناس البنات يجيبوا نتيجة ما شاء الله كامل، وجميع اللي سياتهم يعني روعه. وهنا حبيت ثاني نزيد نرد على واحد ال commentaire. Bon البنات خياتي، كاين اللي كيقولوا لي وداد راني يعني برحمة الوالدين دير لنا الوصفات وما كراكيش تشوفي فينا. شوفي واش نقول لكم خياتي، صدقوني راني رايحة، يعني راني نشوف les commentaires نتاعكم، وعذرا يعني عذرا ما كنردش عليكم، معاكم تعرفوا مع الاولاد من الفوق نعود يعني كل وحده حنرد عليها، وكل وحده رايحة يعني الشيء اللي طلباتو رايحة يعني نديره لها. صدقوني حبيبات قلبي، معاكم نتوما مع التقريه، مع الوليدات راكم تعرفوا، مع البرة، مع الغاشي، رايحة نعطي كل وحده يعني واش تسحق. وواحد مشرمه الفم ثاني اللي قالت واش ديري فيها، راهي تجيب من يوتيوب وتجيب من تيك توك. انا هذاك تيك توك خليته لك حبيبتي، انا ما ندخلش مرة تيك توك هذاك اللي راكي تقولي عليه تيك توك. الوصفات هادو كاع كان الهواية نتاعي، وراني نقرا وقرايه في les choses هادو، وراني الوصفات هادو من عندي en personne. ما الا كان راكي تدخلي نتيا وغيرتي حبيبتي، روحي حبيبتي اقراي وخدمي وتعذبي وكوني روحك نفسك بنفسك، وما تردش على الناس اللي يعني يهضروا، الناس اللي يقولوا حاجة. كوني روحك وديري خدمي خدمتك. واش نقول لك؟ نقول لك ربي يهديكم. هذا ما كان على بالي تعليق سلبية، مانيش نرد عليكم بزاف. صحاباتي اللي كيقولوا لي هذوك الناس مرات خطيك منهم راكم راضين. وكما قلت لكم حبيبه قلبي، كل وحده رايحة نلبي لها يعني الطلب ديالها بالوحدة. تاني كيما اللي قالت لي نتاع يعني اللي عندها تانيك السكر، يعني باش تسمى عندك واحد الوصفة ما شاء الله راح نديرها لك par étapes. هادوما اللي عندهم عرسهم قريب واللي راهم surtout الوصفات اللي باش تروحي par exemple، يعني اللي يعني اكدوا لي عليهم راني ندير لهم وبالوحده. صدقوني والله العظيم رايحة نلبي يعني الطلب ديالها. ما تقلقوش برك مني حبيبات قلبي، نحبكم بزاف بزاف وما تغشوش مني، رايحة نلبي لكم الطلب نتاعكم كامل كيما راكم. هنا حبيباتي رانا العذاب ورانا تشوفوا فيا هذا الشيء، ما رانيش نجيب فيه بالساهل. هادو من الوصفات نتاعي، ما من الوصفات تاع اليوتيوب، من الوصفات تاع التيك توك. روحي ربي يهديك، الوصفات تاع التيك توك هذيك انت تفرجي فيهم من هذيك يدخل في التيك توك. انا عندي حساب برك نحط ساعة ساعة وراهم يعرفوني les amis، نحط à peine. انا اصلا تلقاني مع ساعة ساعة مع الفيسبوك نرد على صحاباتي الاخرين، هذاك الشيء ما رانيش ندخل فيه. هنا كما راكم تشوفوا هنايا ملعقة صغيرة نتاع كما يقولوهاش نتاع نشا مايزينا، نروحو نحطوهم فوق النار يغليو. ما لازمش البنات نكثروا المايزينا بزاف باش ما يجيناش عصي بزاف، باش يجينا à peine الكريمة هذيك اللي نحطوها في الوجه نتاعنا، هذيك هي اللي نستعملوها. هذه هي الكريمة البنات كما راكم تشوفوا، كريمة ما شاء الله، كريمة الخيار على بالكم غنية عن التعريف. كريمة الخيار ولا اروع يا البنات، ولا اروع، واش نقول لكم، ولا اروع ولا اروع. نتحداكم تخدموها من اول استعمال. شوفوا كيفاه تجي بهذا الشكل، نخليوها بهذا الشكل ما راناش نعصيوها بزاف. ونروحوا هنايا المكون الثاني الرئيسي اللي هو مكون ما شاء الله، مكون ولا اروع، اللي هو الفازلين. الفازلين غني عن التعريف يا البنات، واحد مع كي تخلطوا مع بعضهم يعطيك واحد القوة للتبييض، يعني كل حاجة، يعني الكمش، التجاعيد ما شاء الله، حتى الكحوليه نتاع تحت العينين راح يختفوا تماما، كلش راح يختفي. هذا نخلط كلش مع بعض كما راكم تشوفوا بهذا الشكل. وهنايا نزيدوا لها كما راكم تشوفوا غني عن التعريف، نزيدوا لها زيت السمسم، يعني القليل فقط، واحد يعني الزيت تاني السمسم ما شاء الله، يعني الوجه تاني روعه. وهذا هي البنات، نخلطوا كلش مع بعض. شوفوا واحد الكريمة اللي تروح تشريها من cosmétique غالية، ديريها في الدار وجربيها. وكيما الشتا كيما قلت لكم خليها على الاقل كي تحطيها في وجهك على الاقل نصف ساعة، وخليها، ومن بعد ولي عادي normal، تحبي تخليها، تحبي تلحيها وخرجي للشميسه وشوفي، يعني ما ضربكش خلاص، يعني الشميسه ما تكحليش، surtout اللي كيما يقولوهاش اللي راهم عرسهم قريب، واللي راهي عروسه، واللي راهي يعني تبغى surtout دوكا كيما حنا تبغنا انا surtout تاني حنا في الخمارات. اللي راهي يعني لابسه الخمار هذيك، يعني تطبخها الخمار يدبغ لها وجهها. ما عليها دير غير هذه الوصفة وكما يقولوهاش وتدعي لي دعوه الخير. انا هذا هو السر نتاعي، مديت لكم كلش الاسرار نتاعي واش راني ندير، وراني عندي مستوى ما شاء الله، مستوى كاع على بالهم به الحمد لله، مع يعني مستوى في كلش والحمد لله عليك يا ربي. وكل وحده اللي تبغي يعني تحوس تطيح ولا اي حاجة ما عندها واش تطيح، خاطرش على بالها بيا وعلى بالها بالمستوى تاعي وعلى بالها بتربيتي وبالاخلاق نتاعي وكل حاجة. واللي تحب يعني تهضر، يعني هذاك هو واش نقولوا اعداء النجاح، هذا ما كان وخلاص. يعني اللي بالكم يعني حابين ديروا شي حاجة ولا واش نقول لكم، ادخلوا كما يقولوا اقراو، تعلموا، اجتهدوا، خدموا على رواحكم وما تقعدوش تبغطوا في سيادكم. هذا ما كان وخلاص، ما فيها والو. انا هذه القناة درتها على جال يعني ترحم، يعني الدعوات ليما الله يرحمها وبابا الله يرحمه والوليدات ان شاء الله ربي يحفظهم، ودعاوي الخير نديوها بين بعضنا. هذا ما كان كما قلت لكم حبيبات قلبي. ونحطوها هكذا الكريمة، هاي البنات الكريمة كما راكم تشوفوها، واليد تاعي ها والحمد لله صافي يا مولات المحفر ولا مولات المجكر كما كنت تقول لي وجهك يدك محفر ويدك مداير ولا ما بايش واش، ها نقول لك يديها وكيفاه، لا محفر لا والو، الحمد لله الحمد لله. ربي ان شاء الله يكمل لي ان شاء الله، وربي ان شاء الله يحفظني ويخليني ويخلي لي صحتي وصحة وليداتي. هذا واش نقول. ونجيب الكريمة تاعي وها هي ونحطها هكذا. انا déjà اصلا راني رايحة نحطها البنات ورايحه للشميسه ونضرب فيها دوره، نضرب بها دوره حد دويره تقلقت، رايحة نضرب حد دويره البنات. نحط هذه نخلص معكم الوصفة ورايحه نضرب حد دويره يعني خفيفة ظريفة. هذا ما كان باش ما تبغني لا شميسه لا والو. شوفوا حبيبات قلبي من اول استعمال، وما تنساوش تدعيو لي دعوه الخير. وكما قلت لكم تحتفظوا بها في الثلاجة 3 ايام، مده 3 ايام 3 jours. واللي كيما بحالتنا يعني تخرج كل يوم، يعني كيما تخرج يعني 3 مرات في النهار، 4 مرات في النهار تحطها وتخرج بها. هذا ما كان normal كيما راكم تشوفوا، يعني وحده التبييض فيها ولا اروع كيما راكم تشوفوا من اول استعمال، وربي يشاهد. ونروحوا للوصفه الطبيعية تاعنا، ونروحوا حبيبات قلبي كما راكم تشوفوا هاي الوصفة نتاعنا. شوفوا العجينة يعني ما شاء الله خفيفة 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 ولا اروع. اي كلشي يا البنات واش نقول لكم، كلشي ما على باليش انا العجينة هذه استعملوها البنات وخليوها في عيناكم. شوفوا بلا ما تعجنوها، شوفوا بلا ما تعجنوها، واحد العجينة يعني للملاحات لكل حاجة. كنت درتها لكم في الفيسبوك، نشرتها لكم ودرت لكم يعني هذه العجينة هذه هي، وديروها يعني لجميع المملحات اللي كنتو تشوفوني نخدموهم. هذه هي العجينة السحريه. هنا خياتي نجيو شوية نديرو، راهي يعني معجونه كما راكم تشوفوا، ما عجنتها ما والو حتى شي هكذا باش ما تلصقناش. نجي نحط نرش شوية الفارينه ونديرها على يعني باش تجينا الكيكه يعني الخبزات نتاعنا نديروها على 4 كما راكم تشوفوا حبيباتي. ها لازم نديرهم قد بعضهم، ها كما راكم تشوفوا. ها هي كما راكم تشوفوا حبيباتي. وهنا البنات تحبوا تضيفوا الزيت ولا تحبوا تضيفوا الفارينه، ونبدا هنا يعني نحل فيهم. وتقدروا حبيبات قلبي مع الزيت وتخليوها ترتاح، تقدروا غير بيداكم برك تصبطوها. هذا ما كان قد ما زيدوا تخليوها قد ما يعني ترتاح لكم. ومام خياتي لازم ترككوها جيدا. انا في الاخير برك باش نزيد ندير لها برك نزيد نرككها بالحلال مثلا. هذا ما كان ها كما راكم تشوفوا، وتجي واحد العجينة ولا اروع. هنا في الاخير نديرها مثلا نحلها هكذا، هذا ما كان باش نجيبها رقيقه هكذا هكذا. نجي نهزها ونحطها هنا papier cuisson كما راكم تشوفوا، ونقعد نزيد نحلها بعدا papier cuisson بالشكل هذا بيدي. وكي طيب البنات تجي رقيقه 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 رقيقه، واحد الحشو ما شاء الله. الحشو اللي هو البنات ساهل ماهل، يعني الحشو اللي هو surtout زروديه. الا كان عندكم شوية سكالوب، ما عندكمش ما ديروش الدجاج ولا الدجاج، يعني زروديه، جزر، هي الفلفل، طوماطيش تاع الباطا ديت لها مغرف، الثوم، فلفل اكحل، توابل، كمون، شوية بصله، البصله باك تكفي. هذا ما كان، هذا بالنسبة للحشو. يجي واحد الحشو ما شاء الله. انا الحشو البنات ياكلوه لي قبل ما نحطوه هنا، يقولوا لي ماما كيش بنين الحشو ما شاء الله. صدقوني يجي بنين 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 يا البنات، روعه. نحطها côté هنا ونجيب العجينة ال deuxième، ها هي، ونعجنها ركاكي ولا ديروها باليد عادي normal كيما قلت لكم. هاي تقدر تتفتح لكم عادي كيما راكم تشوفوها باليد normal مع الزيت، يعني قلت لكم ترتاح تولي يعني تصبطوها عادي بيدكم. هذه هي البنات، هذه بالنسبة للطبقة الثانية كما راكم تشوفوا حبيباتي هكذا. وهنا نجيبوا الحشو نتاعي كما قلت لكم حبيباتي، حشو ما شاء الله. هاوليكم الحشو كما قلت لكم حبيباتي، اسهل منه ما كاش. هنا نجي نضيفو العجينة نتاعي بالشكل هذا. هكذا كما راكم تشوفوا حبيباتي، يعني اسهل منه ما كانش. هذه درتها لكم ثاني الوليدات، و même temps ثاني كثرت لكم كيما كيقولوا كيشوفوا في الفيسبوك، كيشوفوا الوصفات كيقولوا يديرهم لنا في اليوتيوب. هذه ثاني يعني صحاب راهو البحر، باش تفرحوا وليداتكم في الموسم تاع البحر، راهم déjà بداو. ربي ان شاء الله يجعلها عطله سعيدة لكل الوليدات و les parents خلاف اللي راهم يتعذبوا خلاف على ولادهم. ونجيبوا هنايا الفرماج ونرابي هنا من الفوق، واللي عندها تحب الهريسه ولا la mayonnaise عادي تقدر دير normal. هكذا نجي نحط العجينة ال deuxième بالشكل هذا. صدقوني تجي بنينه بنينه ما شاء الله. وهنايا نجيبو الحواف شوية ماء ولا تحبوا يعني بالبيض هكذا، البيض ولا اي حاجة باش نشبطوا الحواف نتاعنا. ها البنات كيما راكم تشوفوا رايحة نلم، وما تقولوش باللي تجي خشينه، لا لا، كي نطيبوها تجي رقيقه حبيباتي، تجي واحد الرقة ما شاء الله. هكذا bien sûr نزيدو نرقوها كيما راكم تشوفوا هكذا، ما تزيدوش تشيلوا من برا خلاص البنات. ها نرقوهم بالشكل هذا. صدقوني احسن من تاع البرا، وتجي بنينه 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 ما شاء الله. هكذا ونجيو هنا راهي واجدة كما راكم تشوفوا. شوفوا خياتي كيفاه تجي، اسهل منها ما كان. شوفوها يعني وتحطوها الطيب السنيوه، هاي تجي رقيقه رقيقه وتشوفوها في الاخير. شوفوا البنات ما كانش اللي يصور لي، c'est pour ça لي انا هاي، ونحطها ها ونحي كما راكم تشوفوها، اسهل منها ما كانش. شفتوا الطريقة خياتي تجي يعني ما شاء الله. ها واحد الخبزة وديها للبحر وديها لاي حاجة، وما تنساش دعوه الخير. هذا ما كان. الحاجة برك اللي نوصيكم فيها البنات، ما تشعلوهاش النار à fond، هاي تحرق لكم وما تعرفوش طيبوها à peine، يعني قليله النار. هذا ما كان كما راكم تشوفوا حبيباتي، ونقعدوا نحركوا فيها عادي normal، هاي تحكموا فيها normal. وهنا البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو، كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله قطنيه ولا اروع. هاي البنات يعني واش نقول لكم، مع الحشو ولا اروع. هذه ديريها البنات، ديريها لوليداتك مقرمشه ما شاء الله. وبنينه، واش نقول لكم، يعني روعه روعه. ها خياتي، يعني شو نقول لكم، كي تاكليها اختيتو رايحة يعني تدعي لي دعوه الخير. هذا واش على بالي، رايحة تدعي لي دعوه الخير. ديريها لهم البحر ان شاء الله، ولا دوكا يجيو من الامتحانات وشوفي كيفاه يفرحوا بها. انا كي ندير لهم هادو البنات يوليو يفرحوا، يطيروا بالفرحه. شوفوا البنات، شوفوا الزينات، شوفوا الهشاشه، وشوفوا يعني راهي سخونة وتجي رقيقه. نتحداك اختيتو تولي ما ديريش خلاص من برا، غير الوصفة هذه اللي تسلكك في الصيف ولا تسلكك الوليدات، وتجي مقرمشه. شوفوا خفيفة خفيفة، قطن يا البنات، والله غير قطن. شوفوا حبيبات قلبي، تجي ما شاء الله، واحد البنه يا البنات، واحد البنه، واحد البنه ما شاء الله. ها دوك نزيد لك، اصبري. راهم الوليدات راهم واقفين ليا ما شاء الله عليها. ها نتحداك البنات، نساي البيتزا، نساي اي حاجة، هذه الوصفة رايحة تسلكك. فها كما راكم تشوفوا، واحد العجينة وواحد الهشاشه وواحد الخفة ولا اروع. شوفوا البنات، شوفوا كما راكم تشوفوا حبيباتي، يعني ما شاء الله. واش نقول لكم، ما تنساونيش دعوه الخير، ما تنساوش ال like، ال j'aime، commentaire. هاي البنات كما راكم تشوفوا راهم طيروا بها طيران، راهي طايره. شوفوا كيفاه خفيفة وتجي كيفاه رقيقه. شوفوا ما شاء الله، شوفوا حبيبات قلبي، واش نقول لكم، غير جري جربيها، ديريها للعشاء ولا للغدا، وما تنسانيش دعوه الخير، وما تنساوش ال j'aime. ومع هذاك الجزر ما شاء الله يزيد يعطيها واحد البنه يا البنات، ما نقول لكمش. رايحين ما حاجت هذه تخطيكم في الصيف ولا تخطيكم في امتحانات، تهبل كيفاه. ايه قالت لي بنتي ماما تهبل، جات يعني تهبل، راهم فرحانين، يعني ربي يفرحنا ويفرحهم ان شاء الله، ربي يخلينا وليداتنا حبوبات قلبي. هاكي ماما، ما تنساونيش دعوه الخير، ما تنساونيش ال j'aime، ال like. نحبكم بزاف بزاف. عندي زوج باش ما ندير، باش ما نطولش الفيديو، على بالي نطول الفيديو، راني طولت فيه البنات، وهادو كنا دوك نديرهم بغرد غردي. ونقول لكم البنات، نقول لكم ما تنساونيش، نحبكم بزاف بزاف. وكل وحده ما تغيطهاش مني، رايحة نلبي لها الطلب ديالها، ما تقولش بلي ما رانيش نشوف commentaire. والله وعد مني، كل وحده رايحة نعطي لها واش ان شاء الله قالت لي في القناة. برك نتوما زيدوا فكروني، هذا ما كان. واش نقول لكم حبيبات قلبي، نقول لكم دمتم اوفياء القناة، ونقول لكم ما تنساوش ال j'aime، ال partage. نحبكم بزاف بزاف، ومع السلامة مع وصفه اخرى ان شاء الله. مع الوليدات راهم قلقوا باش ياكلوها، يعني ما شاء الله، ربي يحفظهم لي ان شاء الله، ويحفظ لي ويحفظ لكم تاعكم، اللهم امين يا رب العالمين. مع السلامة، الى اللقاء.